هلا والله شباب، اليوم ويانا عضو جديد بالفريق، ميا زنوبة وزينب ونرجس. شو عندكن اليوم؟ نرجس. تعبانة وعرفتوا علي. ها سنجوبة هاي، انت مو بالفريق من زمان. ايه. هاي شو اسمها؟ هاي زنوبة. قولي زنوبة. قولي واحد، اثنين. مهدي وين مهدي؟ ثلاثة. رايح رايح المدرسة. وهن ما رايحات، كان بالمدرسة. وين الحديقة زرعتنها؟ هون. وينهم والله؟ تعالوا شوفون اياها زنوبة. يا زنوبة، تعال شوفوهم الحديقة. وين الحديقة زرعتوها؟ وين؟ اللي لهاي. وين؟ خل نشوف. هاي. اها ايه، هاي زرعتها نرجس. بعد ماريو. والسنجوبة، وهاي زنوبة. زنوبة الدقوه. طولنا، يلا طولنا. الدقوه. زينب، شنو مالتك؟ خذت مالتك؟ يلا هسه سنجوبة تعطيك هدية. سنجوبة اعطيها هدية. شطيت هاي تبتوب ايش تردون من المشتركين؟ حطوا لايك واشتراك وتفعيل الجرس. ويا جاب لك الهدايا؟ هاي. وي. هاي مو هدية، هاي مال سلاح. انا هاي الهدية الطالبة يمنا. زنوبة ايش عندها؟ لا بوبو. توب توب. يلا هسه قبل لا نروح حطوا لايك واشتراك وتفعيل الجرس وكتبوا لنا بالتعليقات. يلا. كتبوا لنا بالتعليقات حلو الفيديو او لا. عافية.